وايضا ملعقه صغيره من الزبده. انا عندي هنا زبده حيوانيه باش كتعطي واحد الطعم لذيذ لهاد الحشوه ديالنا. كنضيف ايضا نصف كاس من ديال العسل. اللوز كراميليزي ديالنا، كناخدو الكميه ديال اللوز. انا عندي هنا 200 غرام، غادي نقسمها على 2. 100 غرام غادي نديرها للحشوه، و100 غرام الاخرى غادي ندير من بعد ما كيطيب الدجاج ديالنا مزيان حتى كيبقى يطيح العظم ديالو من اللحم، كنحيدوه من يعني من الطنجره ديال الضغط، كنوضعوه في واحد الصحن، كندوزو نوجدو البيض ديالنا. كناخدو 4 ديال البيضات كما ذكرت سابقا، كنضيف ليهم 2 ديال المعالق ديال الماء الزهر باش كيوازن النكهه، يعني كيحيد لها داك المذاق ديال البيض. كنحركو وكنبقاو نضيفوه شويه بشويه فوق من البصل مع التحريك المستمر.
هاد المرحله ضروري ما نحركو مزيان باش ما كيتجمعش لينا البيض وكيبقى مجموع بيض بوحديتو. كنخلطوه مزيان مع البصل حتى كنحصلوا على الشكل بحال الرمله، يعني ما كيبقاش فيه الماء وفي نفس الوقت ما كيبقاش باين البيض نهائيا. وكندوز للدجاج ديالنا كيكون برد شويه، كنحاول نحيد له العظيمات ديالو كلهم، ما كنخليو حتى شي عظم. بالنسبه للجلده انا عندي هنا الدجاج تقلى مزيان، يعني الجلده ديالو ما بقاتش يعني غليظه، بالعكس غادي تعطي لذه مضاعفه لهاد البسطيله ديالنا. كناخد القطع ديال الدجاج يعني كنقطعهم قطع متوسطه، ما كنفتشوش بزاف باش كيجي باين في البسطيله. ملي كنوجدوا المكونات كامله، الدجاج ديالنا واجد، البصل مع البيض واللوز الكراميليزي المطحون، كندوزو الورقه كندهنوها شويه بالقليل من الزيت فقط، وكنبداو المونتاج ديال البسطيله ديالنا. انا هنا استعملت 8 ديال الاوراق، 3 لتحت و3 الفوق، وجوج غطيت بهم الوجه، يعني الوجه الفوقاني والوجه التحتاني ديال البسطيله. نتمنى تلاحظوا الطريقه راها موضحه في الفيديو بشكل افضل. يعني كندير 4 ديال الاوراق لتحت، 3 كنستفهم وحده في جنب وحده، والرابعه كنديرها في الوسط. كنوضع الحشو، انا هنا عندي الحشوه سخونه شويه، من الاحسن تخليوها تبرد مزيان باش ما كتقطع لكمش الورقه. كنحاول نحيد العظيمات الا كاين شي عظيمات في هذا الخليط، ومن بعد كنضيف فوق منه الخليط ديال اللوز او اللوز كراميليزي، ثم القطع ديال الدجاج. ملي كنسالي جميع الطبقات كندير طبقه ديال البصل لتحت وفوقها اللوز الكراميليزي، ومن بعدها القطع ديال الدجاج. كنعاود نغطي بالورقه ديال البسطيله وكنجمع الجوانب وكنحاول نغلفها، ما كنخليش شي بلاصه عريانه او شي بلاصه فيها يعني الورقه رقيقه غير وحده ولا باش ما غاديش تقطع ليا في الفران. ملي كنساليها كنغطيها مزيان، نتقلها بواحد الكيودون، كندهنها بشويه ديال الزيت يعني القليل فقط، وكنوضعها في الفرن. ما كنشعلوهش من قبل، كنخليو حتى كنوضعوا البسطيله وكنشعلوه وكنقصوا لها النار باش كطيب على خاطرها. الا درناها في الفرن يعني سخون ما كتقرمش لينا وما كطيبش لينا الورقه اللي من الداخل، كطيب غير اللي من برا وكتبقى الدخلانيه خضره. اما الا درناها في الفران بارد فغادي تطيب على خاطرها، طيب الورقه اللي داخل وحتى اللي برا غادي تطيب.
في الاثناء اللي كتكون البصيله كطيب في الفران كناخدو اللوز اللي باقي لنا 100 غرام انا هنا عندي، كنوضع عليها ماء غليان وكنغطيها نخليها بعض الدقائق حتى كيفسخ انا هنا حاولت نبطئ الفيديو باش تشوفوا الطريقه الصحيحه باش تلويو البريوات ديالكم. هاد الطريقه تقدروا تستعملوها في البريوات الكبار وحتى في هادو الصغيورين، يعني طريقه سهله غير يكفي انكم تلاحظوها. بالنسبه للتلصاق انا هنا مشالي المقطع، كندير واحد المعلقه ديال الطحين، كندير فيها شويه ديال الماء، كنحصل عليها على شكل عجين سائل، كندير واحد النقيطه هكا في الراس وكنسد بها البريوات باش ما كيتحلوش في القليان.
بالنسبه للطريقه الصحيحه ديال القلي، كنوضعوا كاسرون، كنديروا فيها الزيت، كنضيفوا فيها البريوات، وهذاك الزيت باقي بارد، يعني ما كنخليوش حتى كيسخن باش ما كيطيبوش عاوتاني من برا كيتحمروا دغيا وما كيجيوش مقرمشين. لا، كنديروا الزيت بارد وكنوضعوا البريوات ديالنا كيتقلاو غير بشويه عليهم باش كيجيو مقرمشين مزيان وما كيتحرقوش من برا. من بعد ما كيطيبوا كنصفيوهم شويه من الزيت، كنوضعوهم في العسل، يعني كميه بسيطه من العسل غادي تكفينا، لان هنا ما عندناش كميه كبيره ديال البريوات. 15 حبه، هاد 100 غرام ديال اللوز عطاتني 15 حبه ديال البريوات صغيورين. وكفكره للتزيين ايضا كناخذ بعض الاوراق ديال البسطيله، يعني انا خديت غير الزوائد اللي شاطوا ليا، قطعتهم مرصويات صغار وضعتهم في الفرن حتى كيتحمروا مزيان وكيجيو مقرمشين. كنفتتهم وكنزوق بهم الجوانب ديال البسطيله ديالي. الا نتوما بغيتو تعوضوهم بشرائح اللوز او لوز ايفيلي او اي نوع من اللوز بغيتو، يعني كونكاسي او اي نوع بغيتو ممكن. انا هنا باش غادي تجيني اقتصاديه اكثر فضلت انني نبدلها بهاد الفويتين ديال الورقه. الان وجدوا لي العناصر كامله ديال التزيين، البريوات واجدين، الورقه اللي حمرناها، سكر كلاصي، وعندنا حتى داك اللوز اللي بقى لينا شويه زينت به الرؤوس ديال البريوات. كناخذ طبق الزين، كنوضع فيه البسطيله، كندهن الجوانب ديالها بالعسل، كنغطيهم بهذاك الفويتين ديال الورقه اللي حمرناه من قبل، كندهن قليل من العسل في الوسط، كنضيف داك اللوز اللي كان بقى لينا وكنزين بالبريوات، من بعد كنزين بالسكر كلاصي الجوانب. هذه الطريقه ماشي اجباريه، يعني يمكن لكم انكم تبدعوا نتوما في التقديم ديال البسطيله ديالكم، وكيبقى تزين على حسب الذوق ديال كل واحد منكم.
على سله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد من فيديوهات مطبخ بيتي. الى اللقاء. ويلي تبع بدا يسوق ويلي وانا